ولما دخلت الحمام بدأت تسيب بصماتها في كل مكان، على المراية وعلى الحيطان وعند الحوض، علشان لو الشرطة جت يعرفوا انها كانت هنا وانها قاومت وحاولت كتير وانها واحدة من ضحايا المجرم القذر ده. وقالت لنفسها بس ده مش كفاية، انا محتاجة اكسب ثقته علشان يسيبني اعيش. وقررت تلعب عليه اخطر لعبة بالعقل، وراحت وسألته انت ليه بتعمل فيها كده؟ قال لها انا لسه منفصل عن حبيبتي من فترة قريبة، وقررت ان لازم انتقم من كل الستات. ليزا وقتها استغلت اللحظة دي ولعبت على مشاعره، وقالت له ايه رأيك اكون انا حبيبتك ومش مضطرين نقول لاي حد احنا اتقابلنا ازاي؟ انت شكلك راجل كويس ومحترم وانا عاوزة اعرفك اكتر. كويس ومحترم ايه بس بعد اللي عمله؟ بس كل ده طبعا علشان عاوزة تبين له انه مسيطر عليها وهتحبه مهما عمل، لانها لو عملت اي غلطة وقتها كان هيقتلها. فرد عليها وقال لها لا طبعا انا ما اقدرش اسيبك عايشة، وقال لها تروح تنام شوية وكل اللي هي فيه ده هيخلص قريب. قد ايه انت حنين ووسخ قوي. والساعة 3:30 الفجر صحاها وركبها العربية، وكل ده وهو مغمى عينيها. وهو سايق كانت حاسة انها خلاص نهايتها بتقرب، وكانت بتحاول تشد القماشة اللي على عينيها يمكن تقدر تشوف اي حاجة علشان تخزنها في دماغها، ولو عاشت تقول كل حاجة تعرفها علشان يتقبض عليه بسهولة. وافتكرت ان صوت العربية كان عالي وكأنها محتاجة تتصلح، وكان في انوار على الطريق السريع قدرت تشوفها من تحت القماشة اللي على عينيها. وعرفت انهم على طريق بين الولايات لان صوت الهواء اتغير وبقى اقوى. وحاولت تبص من تحت القماشة وشافت فندقين عند تقاطع شارع هيلزبورو، وعرفت انهم كانوا ماشيين في اتجاه الغرب على الطريق السريع 275. وفي كمان نور لونه فضي قوي ضرب في عينيها، وشافت كلمة ماجنوم على طابلو العربية. وفجأة المجرم قرر يقف ودخل موقف عربيات وقال لها انزلي. اول حاجة جت في دماغها وقتها خلاص هو هيقتلني هنا، لكنه قال لها لما تنزلي افضلي واقفة 5 دقايق وما تتحركيش. وقفت مكانها وكانت خايفة ومرعوبة وجواها مليون سؤال، يا ترى اجري دلوقتي ولا اعمل ايه؟ ويا ترى هو ماسك مسدس دلوقتي ومراقبني ولو اتحركت هيقتلني ولا هيدوسني بالعربية؟ بس في الحقيقة هو ما عملش اي حاجة، نزلها وسابها ومشي على طول. والدقايق اللي وقفتها عدت عليها وكأنها سنين. وبعدها ليزا قررت تشيل القماشة اللي على عينيها، واول حاجة شافتها قدامها كانت شجرة، ووقعت على ركبتها وانهارت وفضلت تعيط. وفي اللحظة دي كانت عارفة ان حياتها اتغيرت للأبد، وقررت انها خلاص هتبدأ حياة جديدة. وقالت لنفسها معقول انا كنت بفكر في الموت؟ انا دلوقتي كل اللي انا عاوزاه اني اعيش. بس معركتها لسه ما خلصتش. لما وصلت اسم الشرطة حكت للمحقق كل اللي حصل، بس لان ليزا كانت متماسكة وقوية وبتحكي كل اللي حصل لها بهدوء، المحقق ما صدقهاش اصلا، وقال ازاي واحدة تعرضت لكل ده ومتماسكة بالشكل ده ومش منهارة. ليزا وقتها اتعصبت جدا، بس ما قدرتش تسكت عن اللي المجرم ده عمله، وقالت ان مش هسمح له يختفي وكأنه ما عملش حاجة او يأذي حد تاني غيري.